Yo السلام عليكم، ليكي معكم زيرو داس في فيديو جديد. ايوا الداسيون لايكاتكم سوا شباب. فيديونا اليوم PUBG Mobile، اعود ال king boss تاع Livik اللي بسموني صاير. المهم l'équipe اليوم فيديونا duo squad Livik مع ولد خالي، عاد بزاف ما صورش معانا، راح نحترفوا شوية وكذا من وياك على بالكم. وبلا ما ننساو l'équipe باش نقول لكم راهي la page تاع الفيسبوك تلقاو في ال description ولا التعليق الاول في تاع اليوتيوب تلقوه في التعليق الاول مثبت. La page تاع الفيسبوك تاعي راني راح نولي دائما كل يوم ندير live، تسمى ارواحوا ال live l'équipe شرفونا ثماك. ومشاهدة متاع الفيديو l'équipe like شارك القناة على الجرس عشان يوصلكم جديد ان شاء الله. ويلا بينا على الفيديو. Let's go baby. بديت اليوم راني متحمس. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مالك ما تنسوش l'équipe الرابط تاع ال page تاعنا في الفيسبوك راهو تحت في ال description، رانا كل يوم live ولا هناك تلقونا و live اسطوري ماشي تاع هكذاك وبرك. سوي l'équipe لازم تكونوا ثم وتكتبوا notify هكا كل ما ندير live نجيكم الاشعارات تاع البث تكونوا انتم notify. يا ريت ترجمة جوجل واقفة حذايا notify قلنا احنا نقولوا له واش نحبوا. والخطره هذه l'équipe جينا نلعبوا duo squad انا وولد خالي. Let's go. المهم ولد خالي هاي ناخذ رايك قدام الناس الكل بكل مصداقية، واش رايك في ال live تاع البارح؟ Live سنطوري مثال تخصه حوايج معناتها الواحد ما يكمل عاد الحمد لله. تخصه شوي معناتها باش ال live يكون مليح لازم يكون مرتب من قبل ما تبدا. مثلا باش نلعبوا 3 سوايع ببجي نلعبوا ساعة دوده ما تحولش من حاجة لحاجة ليه. هذه نقطة، ونقطة اخرى بوسيو الحال يا جماعة، بوسيو الحال، هو يدير اللي عليه وانتم تديروا اللي عليكم. اي والله ريقلونا لايكات بارطاجات. وكما على بالكم يا شباب اللي راهو يلعب ببجي تو الوقت هذا كثروا السحرة. ايوه السحرة business. تلقى يستنى فيك الطل، قاعد لك في وهران يستنى فيك الطل من اضرار وحاط ال sniper على الطاقة تاع حوشكم. مبشور مول خالي. شيط جاي bot. والله 40 bot، حتى انا عم بالي bot، قلت نخليك تسوق قلت له جا. Easy peasy. مسكين جاب المنطقة والسنداني. يصبر اني علقت فوق يبعد. هذا كلب اللوز ايش يصير؟ اسمع انا نطيح روحي بس ما نطيحنيش. كان واحد ورانا بصح. او هرب. هاي يا ودي team work يسموه. حاول عندي damage وهم يا زلمة، وقيل bot هذاك. ما طيحش دوك نشري sniper ونجيك فاهم. وين؟ حلو نطيح اللي ورا الحجرة هذه. او جاي واحد او هرب. كفو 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 كفو، خليه يبيب تاع ورا الحجرة تنقطعوه. finish هذا صح. كفو حرقه دل جهنم يا زلمة. جهنم وبئس المصير. او كاين drop ورانا نروح له سوق ولا مازال كاين ثم؟ 30. لا SKS ما يعرفش يقصر، مش عارف واحد راقد وقيل حداه. هذا واحد knock. ال enemy تشاف. انا برا ال zone طيحه. حلو. ريحتني كريتيل ولا فنشت؟ لا فنشت الزوز اللي عندي. وين راح؟ مش مجيه. هكا ورا الحجرة هذه. هذه في راسها جت body يا زلمة. ال zone روح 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 روح. العب لعب. انت تستطيع، اثق فيك. يلا يا ال game. يلا ولد خالي، ال game الاول جينا الثانيين، ال game هذا نربحوه. وننزلوا، اسمع تو نلعب. هبطنا power، هبطنا power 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 safe. زعما power safe هي. لا نحبها power، هاي ساسها مبينة يعني ما تصورش تربح. عليه هابط power. عليها هابط power. dédicace الناجي. ناجي بالغيبيه والغربية. كاين هاك تسمع الجماعة يدرزوا. برونزي خايفين على الثقيل. ايه وراي شي فلة. شافوا اسطورتي. تخاف شلون؟ تو نريبك والله، نهز سلاح يصلح برك عشان يقطعوني وانا رايح نريبونه. انا بالعاني خليت راح نموت باش تبان انت في الفيديو. انا عارف. والله قلب زاب زوز هيد شوت ولد خالي قال بالعاني. طلعش يا اخ طيلوتي قبل ما يهبط الصندوق يا زلمة. يا لطيف تسمر عيش. ارواح ورايا. شي bot هذا؟ bot. شو بدا يشيل direct. متخلف. برهة ولا خلى برهة. والله ما خلى. الطوموبيل الاخرى اللي راحت وين قارد؟ والله ما نكذب عليك، ايش كمل. ولا هبط للديار هذا من اللي تحت. جوج ديار. هيا ادخل ال zone، ما عندكش ال zone. هذاك. يلا جاي. ضربته بودي، مش عارف بودي كيفاش هو يسوق في الطوموبيل وش فيه باين غرض. او داخل. هي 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 كفو. واحد باش يبدا يصور، باش يبدا يدير كا كا كو كا كا. لقحهم بالندات يحادف ولد خالي. يحادف يا قلت لك قطع الندات وقت. هيا يا ولد خالي جيجي عليك، اعطينا كلمة المتابعين. قولوا لي خلصني في المحطة تاع قبل على خاطر مش خالص انتم، اكتبوا لها في التعليقات. كي خلصوني نات انا نخلصك. هاشتاج حق ولد خالي. حق ولد خالي ايوه، اطغوا عليها. المهم l'équipe هذا ما كان لدينا اليوم، اذا عجبكم المقطع حطوا like واشتركوا، وهيا في الامان نروح. وتابعونا على page l'équipe راهي في ال description باش نولوا ندير لايفات. كان معكم زيدار، صلوا لي راكم خاوتي و peace.